السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في هذا الفيديو. اليوم نقدروا نقولوا يومين قبل العيد هنايا في فرنسا. اللي ما كيعرفش عليا، انا كندير الحنه، donc عندي بزاف les rendez-vous ديال les clientes، وقررت انني نشارك معكم هذا النهار هذا. donc غادي نشوف les clientes اللي غادي يبغوني نخلي نصور لهم يديداتهم، en même temps انا كنخدم راه غادي نصور. voilà، خليكم معايا la suite ديال la vidéo. en même temps راه غادي نمونطي، حيت راه عندي بزاف ديال les vidéos اللي نقدر نحط ولكن ما كنمونطيش. ها هي الخدمة ديالي. Alors dis-moi, qu'est-ce que tu en penses du coup؟ Super joli, merci beaucoup. Je suis très contente. Ça fait combien de fois que tu viens؟ Toutes les fois. Ma حناية, je suis ta cliente fidèle. Oh là là, qu'est-ce que je t'aime. Ah, ça fait 7 ans là, depuis quand je suis arrivée en France. Voilà. ينثال علي إحسانا مذ كنت صبيا. المهم البنات، صافي دابا درت جوج ديال les clientes، بديت كنشوف الروينه هنايا، mais bon، ما عندي ما ندير، هادشي اللي عطا الله. دابا ان شاء الله باذن الله غادي نحاول ن profiter في هاد الوقيته هادي، باقا لي واحد ربع ساعة باش تجي ال cliente الجايه، نحاول نجمع شوية الكوزينه. المهم انا اي cliente جات راه كنطلب منها الا ممكن نصور، كتخليني نصور ليها يديها راه غادي نحط لكم، ما خلاتنيش راه voilà. ايوا هادشي اللي كاين. صافي دابا غادي نحاول نجمع شي شوية l'endroit وغادي نقطع بطاطا نقردها باش هكاك ندير tortilla espagnole، parce que هي اللي سهلة وهي اللي غادي تقدر تفكني دابا على حسب الصيام والخدمة ديال الحنه، donc هي اللي غادي تفكني. ايوا هادشي اللي كاين، وإلا لقيت شي وقيته ديك الساعة غادي ندير تاينا حقي. ايوا يا البنات، غادي تسمحوا لي حتى غادي نكمل vraiment par vocal، حيت ما كنتش لقيت الوقت كاع. تخيلوا انني ملي بديت هاد البنت هادي وانا جالسة حتى ساليت مع 5 الصباح، لقيت غير وقيت اللي نعتق به الروح، حيت كان رمضان يومين قبل العيد. كان نهار الجمعه، كان هاد النهار هذا نهار الجمعة فين vraiment خدمت ديال بصح، ساليت حتى 5 الصباح. تبارك الله البنات اختاروا des modèles واعرين. هذا الجاكوا في الاخر ولاو كيختاروا la même chose. المهم غادي نخليكم تسمعوا صوتي vraiment في la vidéo. هذا هو الموديل ديال الجاكوا. شوف تبارك الله البنيتات فرحانين بالعيد وموجدين راسهم، دايرين الضفيرات وداك الشيء. هاد البنيته هادي اختارت هاد الموديل هذا، غزال تبارك الله، عجبني وعرفتو ارتاحيت ليها، وبقينا كنهضروا انا وياها وماماها. تبارك الله ما شاء الله، جات هي واختها وامها. Vraiment, je tiens à remercier vraiment les filles qui se sont déplacées de très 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 loin. Je vous remercie infiniment. Ça m'a fait tellement plaisir que vous me faites confiance et que vous vous déplacez vraiment de très loin. كنشكركم vraiment vraiment. هانتوما غادي تشوفوا اليد الثانيه، يمكن الا ما خافتش نكذب اختارت نفس le modèle ولا بدلات، ولا ما بقيت عاقلة يمكن الا بدلات. donc voilà، هاد les modèles هادو كاين اللي اختار الفاسي، كاين اللي اختار الهندي، كل وحده، وكاينه اللي اختارت بين les deux. كاينه وحده دارت يد هنديه ويد فاسيه، جوها غزالين تبارك الله ما شاء الله. ايوا هانتوما كتشوفوا السرعة والدقه وداك والطقطق وداك الشيء. ايوا كنتمنى هادشي هذا يعجبكم. وبالنسبة اللي ما عارفه شنو هو الجاكوار، راه vraiment اسمحوا لي كنسجل وانا في الزنقه. اللي ما كتعرف شنو هو الجاكوار، فهو واحد le produit اللي كيجي من واحد le fruit qui vient de l'Afrique du Sud. شوفوا هنايا راني بديت في اختها، اختارت واحد الموديل ديالي قديم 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 قديم، كنت درتو في 2020 2019 ما خافتش نكذب. المهم في الوقيته ديال كورونا اللي يلاه طلقوا، ماشي وقيته كورونا، فاش يلاه طلقونا، كنت درتو لواحد العروسه، ولدابا سبحان الله مازال كياخذ ليا الاقبال هاد الموديل هذا والناس كيحماقوا عليه. المهم قلت لكم le jagua c'est en fait هي واحد le fruit كيجي من l'Afrique du Sud، كيجي من افريقيا، ولكن l'Afrique du Sud ما عرفتش نقولها بالعربيه، قلت لكم ما عرفتش نقولها من بالعربية. donc هو واحد le fruit. دابا نحاول نخلي لكم في المونتاج التصويره ديالو، وكاين من الداخل ديالو واحد le liquide، واحد السائل ازرق، واحد السائل الازرق اللي كنشدو داك السائل بحال عصير. ونقدروا نقولوا عصير، وكيتطرب حتى كيولي على شكل جel وكنستعملوه vraiment في le corps. انا il faut savoir ما كنحملش ندير شي خدمه. Alors là, ce que je vous demande, est-ce que vous aimez bien les filles? Oui. Oui. Vous êtes satisfaite? Oui, trop beau. الحمد لله. كنقطع الصوت، راه كنخلي لكم les commentaires ديال les clientes ديالي واش هما satisfaites ولا لا. المهم قلت لكم انا كنتعمد ديما الحنه كنصايبها naturelle في الدار وما كندير فيها لا de lion لا والو، كتخرج تبارك الله ما شاء الله، كتخرج غزاله وعاطيه اللين. وتا الجاكوا الا ما كانش 100% naturel راه ما كنستعملوش في le corps ديال الناس، حيت راه vraiment الجسم ديال الناس راه مسؤوليه كبيره على الانسان وما خصناش زعما نلعبوا ب la santé des gens. هادشي وال de lion البنات vraiment غير بعدو منه، راه ما بلانش. قلت لكم راه vraiment ما بلانش، بعدو من de lion. راه شحال من وحده جاتني vraiment بالتهابات، ب des allergies très très graves. حاولوا تستعملوا des produits naturels في le corps ديالكم، راه كاينين des mélanges 100% naturels اللي تقدروا تخرجوا بهم الحنه على مزيناتها. قسما بالله الا كنهضر معكم من كل قلبي، انا بعدا فاش كيجيو لعندي كيقولوا لي ندير الحنه chimique ولا هذيك، كنقول لهم انا ما نتحملش المسؤوليه، ما ندير لكمش، يا اما الحنه naturelle ولا الجاكوا naturel، sinon non. حيتاش الا وقع لديك السيده شي حاجه راه غادي ترجع لعندك وتقول لك انت سبابي، واخا هي اللي غادي تكون خاطره. Donc vaut mieux prévenir que guérir vraiment. Donc voilà، هذا الموديل هذا حتى هو style هندي درتو. فاش كنقول لكم vraiment vraiment ما ارتاحيتش، راه vraiment ما ارتاحيتش، بقيت خدامه تبارك الله حتى ل5 ديال الصباح. اخر cliente صاحبتي وفي نفس الوقت cliente من زمان يا رحمن، اختارت واحد الموديل فاسع على حقهم طريقهم طرطق، يا سلام، عامر ديك اليد الفاسيه العامره. ايه كندير لهم les paillettes البنيتات باش كيفرحوا بهم. ها هو الموديل في الاخر، شوفوا كي كيجي. ايوا صافي، عاوتاني هانتوما كنقول لكم راه والله ما جلست، عرفتي تا جات واحد الوقيته اللي vraiment بقيت ما كنقدرش حتى كنتنفس راه. ولكن عرفتي فاش كتشوف دوك البنيتات والناس جايين وغاديين فحالهم فرحانين و ils sont très satisfaits، صافي كتنساي ديك la fatigue. Vraiment tu fais plaisir aux gens، راه هذه هي احسن حاجه في هاد الدنيا هادي. وربي عطاني هاد l'opportunité باش انني يعني كنعرف ندير الحنه، راه ما شاء الله كيعجبني الحال فاش كان ولا قسم كيعجبني الحال فاش كنشوف زعما فرحانين وعندهم واحد l'envie ديال العيد، ديك الاجواء ديال العيد، واخا بعادين على عائلاتنا وكلشي. انا هذا العام الحمد لله دوزتو في المغرب، وها غادي نحط لكم مورا هذا ال vlog هذا غادي نحط لكم فيديو ديالي في المغرب، vlog ديال المغرب راني كنمونطيه en même temps مع هذا. يعني راه كان دابا هذا كنسجل فيه غير الصوت والاخر هو جالس كيتمونطا، الحمد لله يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين، كنتمنى ان هادشي هذا يعجبكم وغادي يخليكم مع les modèles ونرجع لكم après ان شاء الله. صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا على المصطفى الهاشمي بدر الصفا، سماه ربي محمدا، صلوا عليه وسلموا. صلوا عليه، صلوا عليه. T'aimes bien? Oui. T'es contente? Oui. Je dis merci tata. Merci tata. يا نورا ينثال علي إحسانا مذ كنت صبيا، ما زلت عطاء يتنامى وحنانا يا أبت وريا. يا نورا ينثال علي. T'aimes bien? Ouais, de ouf. Est-ce que t'aimes bien? Oui, c'est trop beau. Merci. T'aimes bien? Oui. Et je suis qui, moi? Tata. Tata, tata, tata. Voilà, une mini cliente. C'est pas une cliente, une mini cliente. ايوا البنات، هنايا هاد البنوته اختارت هاد الموديل هذا اللي عجبني بزاف. دارت ال côté berbère، vraiment غزال غزال غزال، حمقني وكانت très agréable vraiment. قلت ليها زعما اختاري داكشي، قالت لي ديري لي هاد الموديل واليد الاخرى شوفي اللي بغيتي. جيت انا قلت لها لا، خصك انت تختاري، حتى شهر بعض المرات واخا كنختارو حنايا، انا كنختار vraiment على حساب داكشي اللي كيبغيو البنات كاملين، ولكن عاوتاني كتبقى الشهوة ديال بنادم. في الاخر اختارت الموديل اللي دارو 90% ديال البنات هنايا هاد العام هذا ديال الحنه. ما عرفت واش اتفقوا على الحنة الفاسيه كاملين، ما فهمت شي. المهم هاد الموديل هذا نهار كامل وانا نديرو، نهار كامل وانا نديرو. راه ما حطيتش اللقطات اللي كنت كنعاودو فيه، يعني كيبقى نفس الموديل، نفس الموديل، نفس الموديل. جيت انا ما صورت شي. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا، لدرجة عرفتو حفظتو، والله ما بقيت كنشوف كاع في هذيك في الفيديو، ما في التصويره pardon، en sachant que انا معروفة في ال secteur ديالي ان الموديل كتعطيوني موديل كنحطو النسخة طبق الاصل بحالو بحالو بحالو. Je me prends pas la tête، كندير نفسو وكنتهنى. On valide. Venez toucher. Merci. Merci, c'est très gentil. Voilà. وانتم عاوتاني نفس الموديل ونفس ال style. راه vraiment باش كنقول لكم راه البنات هاد العام اتفقوا على نفس الشيء، راه vraiment غير quelques motifs de différents. راه vraiment ما يمكنش داروا نفس الموديل هاد العام هذا. قلت لهم اليوم هاد العام هذا غادي تمشيو للجامع تصليو صلاة العيد، غادي تلقاو راسكم محنين نفس الموديل. غيقولوا لي انت السبب، راه بديت به ال matin وساليت به العشيه. عاود ها انتم عاوتاني تقريبا نفس الموديل، الحنة الفاسيه ولا الحنة ال berbère ولا شوية الهندي. vraiment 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 عجبني الحال هذا العام هذا، اتفقتوا على موديل واحد، ما عذبتوني شيء. كاينين البنات اللي كيسولوني كيقولوا لي اثر واش كتحني لراسك؟ اه كنحني لراسي، ممكن نحني باليد، اليد اليمنية اليد اليسريه، ولكن اليد اليسريه ما كتحنيش اليد اليمنيه. لكن انا شفتو فاش كتكوني كديري. Est-ce que tu valides؟ Oui. Parfait. عرفتش راسي شنو كنت كنقول، المهم خليت لكم ال commentaire عاوتاني ديال البنت. المهم قلت لكم انا بقوت لي كندير الحنة من شحال هادي وانا كنديرها، دابا راه ما بقيتش كنقدر عليها. زعما نشوف يدي محنيه ما كنبغيش، واخا راه يدي، ما عرفتش واش قلتها ولا لا، ولكن راه يدي اليمنية كتحني ليدي اليسريه ويدي اليسريه ما كتحنيش ليدي اليمنيه. يعني بامكاني نحني نقش يد، ولكن راه فاش كنقش كنقشها sur le coup، في الاخر كندم. علاش؟ كنقول في بالي ويا ريتكم ما نقشتها شي، يا ريتكم ما نقشتها شي، حيت علاش؟ صافي سبحان الله كتعياي من النقش، كتقولي كتحني للبنات وداكشي. صافي فاش كتجي وقيتك نتيا حتى العيد كتقولي بناقص بناقص، صافي راه كتكوني قنفتي الحنه. واخا الحنة راه تبارك الله ما شاء الله راه نعمه من عند سيدي ربي، راه هابطة من الجنة وغزاله وكلشي، ولكن راه صافي فاش كتشميها راه مشكله. تقريبا قربنا la fin، غادي تشوفوا من بعد صاحبتي دارت الحنة الفاسيه جاتها كتحمق. اكرام، si tu passes par là، franchement ton modèle impeccable، تبارك الله عليك. ايوا صافي، المهم جينا la fin ديال la vidéo، كنتمنى يكون عجباتكم. ما تنساوش ديروا like، abonner وتبارطاجيو مع صحابكم. Pour les filles qui vont me regarder enfin de France pour voir leur modèle sur ma chaîne، n'hésitez pas à vous abonner et partager avec vos amis. Et puis voilà، là je vais vous montrer après إن شاء الله que j'ai fait البخور. وهذا الشيء اللي كاين، ما تنساوش تبارطاجيو البنات، بارطاجيو، like، abonner، commentaire. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.